انت ما شغلتك وما تتدخل، دي اختي وما تتدخل بيناتنا. يا عادل 3 دقايق نلم حاجاتنا دي ونطلع سريع. يا ننو ننو يا ننو ننو، الو يا دكتور. وبعدك يا عادل لافين من الصباح هنعمل شنو؟ والله يا تنزيل ما عارف، انا ما في النهاية بس منتظر مكالمة صاحبي جوهر ده، ان شاء الله بس يرجع لنا. عادل بالمنطق، اذا كان اختي شقيقتي طردتنا صاحبك حيعمل لنا شنو يا عادل؟ يا تنزيل جوهر زول كويس، وبعدين هنا في زمن الغريب حنريك من القريب. ماله نظن فيه الخير. اي والله كلامك صح، نظن الخير. والله يا عادل انا اصلا عارفه حظنا زي وشنا. والله يا اخي لو زي وشنا ممكن، لكن لو زي وشك انت نحن كنا قاعدين في غزر هسي. عندك نفس تهزر كمان بعد اللي نحن فيه ده كله يا عادل؟ كيف لازم يا تنزيل اطلعك من الجو ده، لان المشاكل دي حتتحل، وبعدين المتروك اللي الله مقضيها. ونعم بالله. ان شاء الله خير يا دكتور. عندها نقص في الدم وحالتها خطيرة ومحتاجة نقل دم. وبعد ده يا دكتور اللي بيحصل شنو؟ فصيلة دمها نادرة جدا ولازم تجيبها بأسرع وقت. انت عارف انا في البيت كله ما في زول دمه زي دمي الا تنزيل اختي، الا تنزيل اختي. سبحان الله. ونعم بالله. مالك؟ لا لا ما في حاجة. جيب لي الأدوية دي، وأول ما تحصل على الدم أضرب لي. خلاص تمام يا دكتور. خير تمام، بيتواصل معي وشوف. فصيلة دمها نادرة جدا ولازم تجيبها بأسرع وقت. أنا في البيت كله ما في زول دمه زي دمي إلا تنزيل أختي. عنده متصل لي. يا جوهر كيف أخبارك؟ إن شاء الله كويس. هاي منتظرك والله من قبل. لا لا ولا يهمك، خلاص تمام أنا منتظرك. هطب مني قلبي حول لك؟ هاي قلبي حول لي حسي. دقيقة. شكله حول. رسل لي. الحمد لله. الحمد لله كده قلبي برد. طيب الخطوة الثانية شنو؟ هنتصرف كيف؟ الو يا عمك، وين انت؟ لا تعال لي بجاي، ليلة جاتنا كده شغلة ظريفة وراها مكسب كده ما شاء الله. هاي الشقة بتاعتك دي قاعدة؟ كويس خليها. لا عين لو خلي المخزن زاد عشان نشوفهم، لو دارينا بلاط كان بها، لو دارينا مفروشا بلهم في السيل تمام. خلاص يا زول انا في انتظارك. الباقي حي يا زولا، مش هيقولي شو صدق؟ تاني مشاكلنا كلها بتتحلى. ما مصدقة يا عادل، كده المشكلة العظمى اتحلت، دي أكبر حاجة. بس دقيقة، هنلقى شقة وين يا عادل؟ لا لا من الناحية دي ما تشيلي هم، البلد دي الله ما كتر فيها إلا الشقق والسماسرة. والله يا عادل كلامك صح، نشوف لنا أي سمساري، نشوف لنا أي شقة، دي بسيطة بسيطة بتتحلى. ما مصدقة كده مشاكلنا كلها اتحلت إن شاء الله، إن شاء الله أمورنا تمشي على حسب نيتنا، بس الله يسهل. أي والله يا عزيزي، أنا قلت لك الدنيا دي دايرة صبر. مهما الظروف تكسى باكر أكيد حتهون، كل الجرح حتطيب والفرحة تملى الكون، مهما الظروف تكسى باكر أكيد حتهون. كل الجرح حتطيب والفرحة تملى الكون، أيامها تعدي والخير جاي قريب، شمس الأمل تشرق كل المآسي تغيب، أيامها تعدي والخير جاي قريب، شمس الأمل تشرق كل المآسي تغيب، والفات ديار يعود ويتجمعوا الحبان والفرحة تملان، نتلاقى في السودان الفات.